قانون الضريبة إلى مجلس النقباء. أيها الشعب الأردني العظيم، أيها النقابيون الأحرار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتعرض الأردنيون لهجمة شرسة تستهدف رزقهم وحرياتهم وكرامتهم، فها هي معدلات الفقر والبطالة في ازدياد غير مسبوق، وكافة المؤشرات الاقتصادية من دين عام إلى تضخم وكساد اقتصادي يعم كافة القطاعات الاقتصادية في البلد. كل هذه المؤشرات تدل أن اقتصاد الوطن في وضع خطير. كل هذا يجري في ظل حكومة كل همها فرض الضرائب والجباية من جيوب فقراء الأردن. هذه الحكومة التي أعقبت حكومة الملقي تأمل فيها البعض خيرا، فما كانت إلا استمرارا لنهج من سبقها من حكومات، فما لم تستطع حكومة الملقي القيام به أكملته حكومة الرزاز. لقد كان حراك رمضان الماضي والتي قادته النقابات المهنية بأفضل ما يكون حراكا من أجل إسقاط قانون ضريبة سيء الصيت، ذلك القانون الذي كان سيعمل على أفقار الأردنيين وزيادة معدلات البطالة بينهم، وذلك من خلال زيادة نسب وأوجه الجباية من الأردنيين، مؤسسات وشركات وأفراد. ذاك القانون الذي كان سيدق مسمارا جديدا في نعش الاقتصاد الوطني الأردني المترنح والمتهالك أصلا. وقد نجحت النقابات وبالتعاون مع الكثير من مؤسسات المجتمع المدني بإسقاط حكومة الملقي في ذلك الوقت. حضور الكريم، بعد هذا الحراك اللافت لكافة شرائح المجتمع الأردني، تم تكليف الدكتور عمر الرزاز بتشكيل حكومة جديدة تأمل بها البعض واهمين خيرا، ودعا الكثيرون والسلبية والعدمية، إلا أن حكومة الرزاز هوت بكل آمال الأردنيين وضربت بها عرض الحائط بأن أعادت قانون الملك الضريبي إلى التداول مع بعض الجراحة التجميلية غير ذات قيمة وتعديلات زادته سوءا وغموضا. فرغم الحوارات التي قامت بها الحكومة من خلال وزرائها في المحافظات، وهي مهمة، وهذه النقطة المهمة، لم تأخذ بالوعود والتوصيات ومجالسهم في العديد من بنود القانون ونسبت كل، وليس الحكومة أو مجلس النواب. هذا السؤال الذي يطرحه البعض وأجاب زميلي عليه، إننا كمنتسبين للنقابات المهنية فقدنا العمل بالحكومة وبمجلس الأمة بشقيه الأعيان والنواب، ولم نعد نعول على مجالس نقاباتنا، فما زالت النقابات المهنية تمثل قلعة الديمقراطية والحرية والدفاع عن حقوق منتسبيها وحقوق كل الأردنيين. فلمجلس النقباء في هذه المرحلة التاريخية والحرجة من عمر الوطن، وكلنا عمل بأن يتحملوا مسؤولياتهم وأن يدافعوا عن هيئاتهم العامة وعن كل الأردنيين في وجه هذا التقول الحكومي. وستقابل كل خطوة بإذن الله من هذا المجلس بخطوات منا، وسنكون خلفهم بإذن الله لتحقيق طموحات الأردنيين بالعيش الكريم في وطنهم، وطن العزة والكرامة. عشتم وعاشت النقابات المهنية وعاش الأردن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.